السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أشرف المرسلين. نتمنى هذا الفيديو متابعينا الأعزاء ديال قناة فضائية راه يلقاكم بصحة جيدة وفي أحسن الأحوال. اليوم غادي نشوفوا تخفيضات وعروض مرجان اللي مازال ممتدة إلى غاية 16 يناير. باقين كاينين عروض زوينة عليها تخفيضات مهمة، فتبعوا معايا هذا الفيديو حتى الاخر. غادي نبداو مع هاد العروض الاولى. كاينه باكية ديال الروز فيها 500 غرام والثمن ديالها 16 درهم. غادي نشوفوا ايضا باكية ديال الروز، الماركة ديال روز بسمتي، الماركة ديال سيغالا، فيه كيلو الثمن ديالو 35 درهم ونص. اما الثمن اللي كان قبل العرض فهو 58 درهم. ندوزو دابا لهاد العرض ديال 4 ديال الباكيات ديال عجائن غذائية، كل وحده فيها 65 غرام والثمن ديالهم هو 8 دراهم. كاين ايضا pack ديال جوج الباكيات ديال سباغيتي، كل وحده فيها 500 غرام، ماركة ديال كاينه، والثمن ديالهم 14 درهم. غادي ندوزو دابا لهاد العرض ديال pack اولا مجموعة متكونه من 3 ديال الباكيات ديال الكسكسو المتوسط، كل وحده فيها 500 غرام، ماركة ديال داري، زائد من الفوق هدية عبارة عن باكية سباغيتي داري فيها 500 غرام، والثمن ديال هذه المجموعة كاملة هو 27 درهم ونص. أيضا غادي نشوفوا باكية ديال عجائن غذائية فيها كيلو، هاد الباكية فيها كيلو، الثمن هو 40 درهم. أما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 45 درهم. ندوزو دابا نشوفو باكية ديال لوبيا بيضاء، الماركة ديال فايز، فيها كيلو، الثمن هو 23 درهم. ايضا كاينه باكية ديال العدس فيها كيلو، الماركة دائما ديال فايز، والثمن ديالها 18 درهم. اما هنا فغادي نشوفو pack ديال جوج ديال الباكيات ديال الكسكسو، كل وحده فيها كيلو، الماركة ديال كاينه، والثمن ديالهم هو 20 درهم. ندوزو كذلك لهاد المجموعة ديال 3 ديال الباكيات ديال سباغيتي، كل وحده فيها 500 غرام، الماركة ديال داري، والثمن ديالهم هو 25 درهم. اما هنا فغادي نشوفو باكية ديال دقيق فينو فيها 5 كيلو، الثمن ديالها 50 درهم. ايضا كاينه باكية ديال دقيق النواره فيها 10 كيلو والثمن ديالها 53 درهم. ندوزو كذلك الباكيه ديال الدقيق الكامل فيها 5 كيلو، الماركة ديال كنز، والثمن ديالها 49 درهم. وايضا كاينه باكية ديال الدقيق الممتاز، الماركة ديال موني، فيها 10 كيلو، الثمن ديالها 41 درهم. متابعينا الاعزاء ديال قناة فضائية راه مازال مستمرين مع عروض وتخفيضات مرجان اللي ممتدة الى غاية 16 يناير، فكاينين عروض كثيرة عليها تخفيضات هائلة. ما عليكم غير تتبعوا معايا هذا الفيديو حتى الاخر. نذكركم بالاشتراك في القناة من فضلكم، like والاعجاب بالفيديو وال partage، وايضا ما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما جديد العروض. خليوا الاراء والتعليقات ديالكم، اللي عنده سؤال استفسار فمرحبا بكم كاملين. يلا دابا نكملوا باقي العروض. غادي نشوفوا هنا باكية ديال كبسولات القهوة، 10 ديال الكبسولات الثمن ديالهم 30 درهم. وندوزو دابا لهاد ال pack اللي متكون من جوج ديال البواطات ديال الاتاي، زائد من الفوق كاين mug او لا كاس عبارة عن هديه، والثمن ديال هذا العرض هو 60 درهم. اما دابا فغادي ندوزو العرض ديال جوج باكيات ديال القهوة مطحونه، كل باكية فيها 200 غرام، زائد باكية ديال القهوة فيها 100 غرام، والثمن ديال هذا العرض هو 40 درهم. ايضا كاين عرض ديال جوج باكيات ديال القهوة مطحونه الماركة ديال لافازا، كل وحده فيها 250 غرام، والثمن ديالهم هو 90 درهم. ودابا غادي نشوفوا هاد ال pack ديال جوج ديال الباكيات ديال رقائق الفطور، وحده فيها 400 غرام والاخرى فيها 330 غرام، والثمن ديالهم هو 40 درهم. ايضا كاينه باكية ديال céréales اولا رقائق الفطور، فيها 400 غرام والثمن ديالها هو 38 درهم. اما الثمن اللي كان قبل العرض فهو 47 درهم ونص. وهنا غادي نشوفوا هاد العرض ديال الشوكولاتة، مسحوق الشوكولاتة، فيه 250 غرام، زائد من الفوق هديه اللي عبارة عن sachet فيه 15 غرام، عبارة عن هديه، والثمن ديال هاد ال pack هو 25 درهم. ايضا كاين عرض ديال 3 ديال البواطات ديال اتاي الشاي الاخضر، كل وحده فيها 200 غرام والثمن ديالهم 42 درهم. وندوزو هنا نشوفو pack ديال جوج ديال الباكيات ديال اتاي الشاي الاخضر، كل وحده فيها 200 غرام والثمن ديالهم 28 درهم. ايضا كاينه قهوة، pack ديال قهوة الماركة ديال استاغولد، فيها 190 غرام، ومن الفوق كاينه هديه اللي عبارة عن قهوة فيها 40 غرام، والثمن ديال هاد ال pack هو 62 درهم. ندوزو دابا نشوفو بواطه ديال العسل فيها 850 غرام والثمن ديالها 50 درهم. اما الثمن اللي كان قبل العرض فهو 55 درهم. كذلك كاين عرض ديال confiture، كل يعني البواطه فيها 270 غرام والثمن ديالها 35 درهم. اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 50 درهم. وايضا بالنسبة للبواطه اللي فيها 450 غرام فالثمن ديالها هو 55 درهم. ندوزو دابا نشوفو هاد ال pack ديال جوج ديال البواطات ديال الزبدة ديال الكاوكاو، وكل وحده فيها 350 غرام والثمن ديالهم هو 40 درهم. اما دابا فغادي ندوزو لهاد العرض ديال lait de croissance اولا الحليب نان 3 فيه 800 غرام، ومن الفوق كاينه هديه اللي هي عبارة عن gobelet ديال les bébés، يعني كاس ديال الوليدات الصغار رضع، والثمن ديال هاد ال pack هو 140 درهم. متابعينا الافاضل ديال قناة فضاء يارا، دابا وصلنا لنهاية عروض وتخفيضات مرجان ديال هاد النهار اللي ممتدة الى غاية 16 يناير، يعني راه مازال باقيين عروض اخرى اللي غادي نشوفوها ان شاء الله في فيديوهات مقبله. فنتمنى انكم تكونوا استمتعتوا بهاد العروض ديال اليوم. ما تنسونيش بالاشتراك في القناة من فضلكم، like والاعجاب بهذا الفيديو، ال partage، فعلوا ايضا الجرس باش يوصلكم دائما جديد العروض، وخليوا الاراء والتعليقات ديالكم. اللي عنده سؤال، استفسار، توضيح، فمرحبا بكم كاملين، راه قناتكم فضاء يارا متاحة للجميع. تسنوني مع فيديو مقبل، عروض جديدة أخرى، كونوا في الموعد، دمتم في رعاية الله وإلى اللقاء.